نشوف الفيديو مشاهدينا الكرام ونعلق عليه. كانت تلك المسيرة الخضراء السلمية البشرية الإنسانية التي دلت هي بدورها على مدى تعلقك بحضارتك وبالقيم الروحية التي جعلت منك عبر التاريخ ذلك الشعب المهاب الجوانب المحترم المكرم. المسيرة الخضراء من التجديد إلى التغيير، مسيرة كبيرة المسيرة الخضراء. طبعا يوم تاريخي بالنسبة للمغاربة، كلام طبعا من والله الحكيم، يعني نتكلم عن الحكيم الحسن الثاني طيب الله ثراه. عندك محمد تفضل. والله يا عبد الله، شوف، اولا هذه مناسبة وطنية. صاحب الجلالة الحسن الثاني طيب الله ثراه تحدث عن المسيرة السلمية. 49 عام من التجديد والتغيير لمصلحة المغرب ولمصلحة صحراء المغرب، وأنا أعتقد المشاركة كانت مهمة جدا. في سنة 75 شارك فيها من الكبار والصغار، وشاءت الصدف أن تشارك دولة الإمارات برعاية سامية من الوالد طيب الله ثراه الشيخ زايد، حيث أرسل ابنه سيدي صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد كان عمره 14 سنة. وهذا يدل عبد الله على قمة العلاقات المرتبطة ما بين دولة الإمارات والمملكة المغربية. أعتقد المسيرة تجسد ملحمة تاريخية وطنية للصحراء المغربية، وأنا أعتقد اليوم دولة الإمارات أيضا كشعب نحتفل مع أهلنا في المملكة المغربية وشعبها على هذا اليوم العظيم. 49 عام من العطاء، 49 عام من الاستقرار، 49 عام من الحق الذي طالب فيه صاحب الجلالة طيب الله ثراه الحسن الثاني. وأيضا في نفس الوقت الداعم الأول لهذه المسيرة اليوم هو الملك محمد السادس وولي عهده الأمين أطال الله في عمرهم، وتبقى إن شاء الله الصحراء المغربية، والله يحفظ المغرب وشعب المغرب وتربطنا فيهم علاقات قوية جدا، والله يديم علينا عز المغرب وعز الإمارات.